السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ اول حاجة البنات نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كي درتو البنات؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ عواشركم مبروكه. نتمنى ان شاء الله يدخل عليكم سيدنا رمضان بالصحة والسلامة يا ربي، وكل حاجة كتمنوها في حياتكم، والله يبارك ليا وليكم في الصحيحة وفي الرزيق وفي اي حاجة يا ربي، امين، وعلى جميع المسلمين اجمعين. اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد العجينة غنخرج منها. هنا البنات غادي ناخذ الماء دافي، البنات دفيوه، غادي ناخذ 3 الكؤوس ديال الماء دافي. ما ديروش البنات الماء من الروبيني، دفيوه عاد خدموا به باش تصدق معكم هاد العجينة. 3 الكيسان ديال الماء دافي، وغادي ناخذ 2 الكيسان ديال الحليب. هاد العجينة الصراحة انا عندي معتمدة، كنحضر بها الملح والحلو وكتجي زوينة بزاف. كما شفتوا البنات زدت هنايا 2 الكؤوس ديال الحليب. هاد العجينة الصراحة تنفعكم بزاف هكا في رمضان. ممكن البنات باش تخرجوا، ممكن البنات تخدموها وديروها هكا ميني بيتزا وديروها هكا في المجمد، ممكن ما تخرجوش منها هكا المالح، حيت انا البنات تنقسمو كنخرج منها الملح والحلو. انا البنات درت واحد المعلقة ديال نيدو، الا ما متوفرش نيدو ممكن تستغناو عليه، ماشي ضروري البنات. وغادي نزيد البنات هنايا واحد المعلقة ديال الخميره فورية، الخميره ديال الخبز. وغنزيد هنا 3 ديال المعالق ديال سنيده. وغادي نخلطهم. هانتوما كما شفتوا كيجي القوام على هذا الشكل هذا. غادي نزيد لهم البنات هنايا واحد 2 كؤوس ديال الفورص الحرش البنات، الفورص الحرش. انا هذه غنخدمها بفورص الحرش. صافي البنات غادي نحركها مزيان تيذوب داك الفورص. صافي كما شفتوا كيجي القوام على هذا الشكل هذا. هنا البنات غادي نخليه يرتاح غير واحد شوية، وغادي ندوز نكملوا المقادير. ضروري البنات تخليوه يرتاح شوية. نعطيه هكا بواحد الميكه. صافي البنات من بعد ما ارتاح غادي نزيد له ربع كاس ديال الزيت اللي زدت له، وغادي نبدا نزيد له هكا في الطحين. الطحين البنات تقريبا انا نقول لكم هزات ليا 9 ديال الكيسان ديال الطحين. ممكن البنات يكون الطحين عندكم تيشرب، ممكن على حسب كل واحد والطحين، ممكن البنات تشرب يكون هذا الطحين عندكم تيشرب على حسب كل طحين وكي داير النوعية ديالو. كعارفين البنات الطحين تيكون تيختلف. هنا البنات خصها تجيكم على هذا الشكل هذا، تبقى تلصق في اليدين. هنا راني شديت قسمتها في النص ودرت لها حتى واحد شوية الملحة هكا. قسمت العجينة ديالي في النص، النص غادي ندير له الزعتر هكا حكيته، وزيت الزيتون. هذا هو اللي غادي نديرو بيتزا. والنص الاخر غادي ندير له الزنجلان يعني السمسم، وغندير له حتى الزبدة، وزدت له حتى هكا واحد شوية ديال الزبدة باش هكا العجينة تعطي واحد النكهة مختلفة. شفتوا البنات، هذه فيها الزعتر وهذه فيها الزبدة والجنجلان. صافي غادي نحاول ندخل الزعتر في العجينة مزيان. وكذلك بالنسبة للعجينه اللي غنديرها بريوش، تنحاول حتى ندخلها الزبدة والسمسم مزيان. البنات هذوك الكويرات غنصاوبهم بيتزا، وهذه غادي نقطعها على هذا الشكل هذا باش ندير لهم هكا في وسط منهم الشكلاط. وغادي نحاول نخدم هاد العجينة الحلوة هي الاولى، حيت على حسب البريوش خصو يرتاح شوية. صافي غادي نبدا هكا ندير هكا الشكلاط فيهم، ممكن ما ديروش فيها الشكلاط، ممكن ديروا فيها crème pâtissière، اي حاجة البنات عندكم ممكن ديروها. صافي غنبقى هكا نكور في العجينة ديالي ونستف هكا في اللاطه، حيت خصها ترتاح شي شوية. راكم عارفين العجينة ديال البريوش تي خصها تخمر. صراحة تبارك الله خرجت خير الله. وهنا غنحاول نقرص هكا واحد شوية الاصابع. صافي ونخليها ترتاح. هنا البنات البيتزا غادي نطلقها بالفينو. البنات طلقوها هكا بالفينو. صافي البنات غادي نحاول نتقبها كلها هكا بالفرشيطه. وهنا خلاص la sauce ديالي راني حضرتها. هنا البنات دخلتها الفران، درت لها تقريبا غير شدات غير شي راسها، ماشي حتى نص طيبة، المهم غير شدات شي راسها وصافي. هنا غادي ندير هكا la sauce ديالي وغادي ندهنها كلها ب la sauce. وراه صابت هكا الحشوات، صبت حشوه درت فيها الطون، وحشوه درتها هكا شوية ديال الدجاج، الصدر ديال الدجاج، وحده ديك الصغيرة البنات ما غاديش ندير لها الفرماج حيت بنتي ما كتبغيش الفرماج كاع في مرة. صافي درتها كلها ب la sauce. هنا البنات هادي درت فيها واحد الطون، وهادي درت فيها واحد شوية ديال الدجاج، وحده غندير فيها الدجاج وحده غندير فيها الطون. صافي وفاش درت لهم شوية الفرماج وشوية الزيتون كحل، وهذيك خليتها بلا فرماج وبلا زيتون كحل، حيت كما قلت لكم بنتي الصغيرة ما كتبغيش الفرماج ما كتبغيش الزيتون. صافي البنات تما غندخلها الفران. زدت هكا البريوش ديالي، خديت واحد صفر بيضة ودرت لها شوية نسكافيه ودهنتهم ودرت لهم الزنجلان. شوفوا البنات البيتزا راه كتجي رائعة، كتجي زوينة بزاف البنات، صدقوني جربوها. والبريوش ديالي هنا راه مازال سخون البنات، راني بغيت زعما نحل معكم وحيده، ساعة حرقاتني في يديا مازال سخون. كتجي يجي زوين، كيجي قطني، كيجي روعه البنات. نحاول زعما نحل معكم وحده ولكن حرقاتني البنات، باقي سخون. يلا كي جبتو من الفرن شفتو راه خرج منه. صافي كان الفيديو ديال هذا النهار هو هذا. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ان الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش من like، بارطاجيو الفيديو مع الاهل الاصدقاء ديالكم باش اي حاجة حتى توصلكم. شكرا بزاف والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.